السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام على أهل أبها جميعا، وأسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يطرح في الموجودين والسامعين والحاضرين والحاضرات أعظم البركات. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا وشفيعنا في محشرنا محمد عبد الله ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، فترك أمته على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلوات ربي وسلامه على حبيب القلوب محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه ومن استنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم القيامة. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد أحبتاه، فاعلموا أن خير الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أوصيكم يا معاشر الإخوة والأخوات بتقوى الله عز وجل، أوصيكم ونفسي المقصرة بخشية الله في الغيب والشهادة. اللهم إني أسألك يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام يا عزيز يا حكيم أن تنزل رحماتك على أهل هذه البلاد يا رب العالمين. اغفر ذنوبهم، استر عيوبهم، ارفع قدرهم، تجاوز عن سيئاتنا وسيئاتهم. أصلح اللهم فتياننا وفتيانهم، وفتياتنا وفتياتهم يا ربي. أسألك صلاح الوالي يا حي يا قيوم. اللهم إنا نسألك صلاحا لأنفسنا، وصلاحا لولاتنا، وصلاحا لعلمائنا، وصلاحا لأبنائنا، وصلاحا لأبنائنا وبناتنا وآبائنا وأمهاتنا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك اللهم من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. يا ربي اجتمعنا في هذا المكان المبارك نرجو جنتك ونخاف عذابك. نسألك اللهم يا حي يا قيوم أن تجعلنا من السابقين إلى الجنة بغير حساب ولا عقاب. يا معاشر الأحبة، جئت إلى أبها بلادي كل أرض ضج فيها نداء الحق صداحا مغنى ودوى بالسبع المثاني. هذه البلاد الكريمة التي جئت إليها جئت محبا، فأسأل الله ألا يضيع أجري وأجركم. أتيت إلى هذا المكان المبارك فرحا مسرورا، وربي وحده جل جلاله الذي يعلم كم من السرور الذي يخالط قلبي يوم أن أتحدث لهذه الوجوه الطيبة، هذه الوجوه المؤمنة المحبة لله ولرسول الله صلى الله عليه وسلم. أسأل الله أن لا يحرمها الأجر. إن حمد الله على هذه النعم يا معاشر الأحبة لهو من أعظم ما أوجب الله على عباده. فإن العبد إذا حمد الله جل جلاله صدق فيه قول الله تبارك وتعالى: ولئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. اشكروا الله يا أحبة، احمدوا الله تبارك وتعالى، وأنا أول الشاكرين. فلولا الله جل جلاله
ما تم لقاء الليلة ولولا الله عز وجل ما جلست بين أيديكم وأنا أعلم بحال منكم. وصدق الإمام القحطاني رحمه الله تعالى لما قال: والله لو علموا قبيح سريرتي لا بالسلام علي من يلقاني. ذنوب عظيمة جاء بها العبد، ولكن الله برحمته يستر برحمته ويغفر برحمته، فله الحمد في الأولى والآخرة. أشكر الله أولا، ثم أشكر ولاة أمر هذه البلاد المباركة، وأسأل الله عز وجل أن يطرح فيهم الصلاح. ثم أقدم رسالة شكر ورسالة حب واعتراف ورسالة ثناء عاطر أرسلها إلى أمير هذه المنطقة الأمير فيصل بن خالد وفقه الله. أقول: يا أيها الأمير الصالح، أسأل الله أن يجعلك قدوة لغيرك، وأسأل الله أن كما دعمت هذه المجالس الطيبة أن يرفع الله ذكرك في الدنيا والآخرة. شكرا يا سمو الأمير، وجزاك الله عنا الجنة، وجزاك الله خير ما جزى صالحا عن أمته. ثم أرفع وكف الضراعة إلى ربي جل جلاله أن يمد القائمين على هذا المخيم خيرا، وأن يبارك في أعمالهم وأعمالهم، وأن يصلح ذرياتهم، وأن يجزيهم عني خير الجزاء لما اختاروا مثلي أن يكون بين إخوانه وأخواته يحدثهم، وذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. أيها الأحبة، ما جئت لكي أرسم الحزن على وجوهكم، وما جئت لكي أذكركم إلا بشيء يستحق التذكير. فاليوم أقف أنا وإياكم يا معاشر الأحبة، يا معاشر الإخوة والأخوات، يا معاشر المشاهدين والمشاهدات، أقف أنا وإياكم اليوم على حدث عظيم. هذا الحدث حق لمن علمه وعاش أجواءه أن يكفكف دموعه، لا لشيء ولكنه لأنه تذكر خير الخلق إنه محمد صلى الله عليه وآله وسلم. لقاء اليوم بعنوان: مات الإمام وبقي المؤذن. كما أتذكر وأنا أتكلم عن هذه الجزئية، مات الإمام وبقي المؤذن، أتذكر تلك الصحاري وتلك الفيافي وتلك الجبال وأولئك القوم الذين عاشوا مع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. كانوا يتذكرون ذلك الموقف فلا تملك أعينهم إلا الدموع، لأن ذكر محمد صلى الله عليه وآله وسلم ربيع للنفوس، كيف لا، وهو الدليل على رب الأرض والسماوات. يا معاشر الأحبة، حينما أتكلم عن مات الإمام وبقي المؤذن يتبادر إلى ذهني يوم أن وقف بلال رضي الله عنه وأرضاه على الحبيب صلى الله عليه وآله وسلم يؤذنه بالصلاة، فينادي الحبيب بأبي وأمي على بلال فيقول: يا بلال، يا بلال، أرحنا بالصلاة، أرحنا بها يا بلال. كم والله نحن في غفلة عن هذا الأثر، كم نحتاج أن نعيش مع النبي صلى الله عليه وآله وسلم في زمن قل فيه من يذكر الحبيب صلوات ربي وسلامه عليه، في زمن الفتن الذي قال عنه الحبيب صلوات ربي وسلامه عليه: يأتي زمان على أمتي فتن كقطع الليل المظلم، يمسي الرجل مسلما ويصبح كافرا، ويمسي كافرا ويصبح مسلما، يبيع دينه بعرض من الدنيا قليل. ولذلك وقوفنا اليوم مع محمد صلى الله عليه وسلم حتى نتذكر، حتى نأتي بهذه النفوس إلى الله جل جلاله. أما سئمت نفوسنا من كثرة الضحك،
تلك المصائب على الواحد منا قل أن يذكر الله عز وجل ويحمده على ما نزل به من بلاء. أليست نفوسنا تحتاج أن تعيش كما عاش أصحاب محمد صلوات ربي وسلامه عليه معه؟ بلى والله. ولذلك يا غالية تعالوا معي في رحلة نتذكر فيها يوم أن مات إمام الأمة صلوات ربي وسلامه عليه، وبقي بلال رضي الله عنه وأرضاه يتذكر موقف الحبيب صلوات ربي وسلامه عليه لما كان يصلي بالناس. تلك الفريضة التي ضيعها بعض من الناس أو كثير منهم إلا ما رحم ربي. فإن لم تصلي يا ابن آدم اليوم فاعلم أن غدا سيصلى عليك، وإن لم تتذكر اليوم فاعلم أنك ستتذكر غدا ولن تنفعك الذكرى. كم تمر في دنياك وتأخذ من شهواتك، تفعل ما تشاء وتصنع ما تشاء وتقول ما تشاء، لكن تذكر أن الحبيب بأبي وأمي ثبت بلا إله إلا الله فقال بل الرفيق الأعلى. أما أنت فمن الذي سيثبتك؟ من الذي سيثبتك؟ ومن الذي سيكون معك؟ من كان معه الله فلا يخاف ولا يخشى. من كان معه ربه جل جلاله كان حقا على قلبه أن يخضع إجلالا وإكراما لرب الأرض والسماء. وليس هناك أعظم من موعظة من كلام الله جل جلاله. ولكن حينما نمر على الآيات التي توقف عندها أصحاب محمد صلوات ربي وسلامه عليه نتذكر كم كانوا يبكون وهم يتلون تلك الآيات، ونتذكر كيف كانوا إذا جاءت تلك الآيات العظيمة علموا أنها بشارة وإيذان بأن محمدا صلى الله عليه وسلم سيخرج من الدنيا. يقول الله في محكم الكتاب: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه
وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. رحل الحبيب قبل أكثر من 1400 سنة، فإنا لله وإنا إليه راجعون. كذا فليجل خطبه وليرتح الأرض، فليس لعين لم يغض لامها عطر. توفيت الآمال بعد محمد، وأصبح في شغل عن السفر السفر. مضى طاهر الأثواب، لم تبق روضة غداة ثوى إلا اشتهت أنها قبور. عليك سلام الله وقفا، فإنني رأيت الكريم الحر ليس له عمر. أيها الأحبة، إن سيد الخلق صلوات ربي وسلامه عليه رحل من الدنيا، ترك الجروح نازفة. رحلت أيها الحبيب وقلوبنا في شر، رحلت أيها الكريم فمات الإمام وبقي المؤذن. إن نبيكم صلوات ربي وسلامه عليه خير الورى قاطبة. إن نبيكم صلوات ربي وسلامه عليه جل الخطب بفراقه، وعظم الكرب عند فراقه بفقده صلى الله عليه وسلم. لحظات نسترجع فيها الذكرى من سيرة الحبيب صلى الله عليه وسلم، نتكلم عن الفقد العظيم. فاصبر إن وعد الله حق. تعالوا أيها الأحبة، يا أحباب محمد صلى الله عليه وسلم، نصف لكم كيف مات الإمام، نصف لكم كيف رحل الإمام وبقي المؤذن. عيشوا الحدث وتذكروا أن الحبيب صلى الله عليه وسلم كأنه يعيش بين أيديكم اليوم. قال الله: الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. نادى منادي رسول الله صلى الله عليه وسلم بأن حبيبكم سيحج هذا العام، أي العام العاشر. وفي هذا العام بدأ رسول الله صلى الله عليه وسلم يشعر بدنو أجله، وكانت أمارات قرب الرحيل قد تكاثرت في تلك السنة. ففي رمضان عرض عليه جبريل عليه الصلاة والسلام القرآن مرتين، بعد أن كان يعرضه عليه مرة واحدة. فكانت علامات جلية تدل على أنه صلى الله عليه وسلم يشعر بفراق الدنيا، يشعر بفراق الدنيا ورحيله عنها بأبي وأمي. ففي هذا العام ودع النبي صلى الله عليه وسلم معاذا لما بعثه إلى اليمن، ومعاذ على راحلته، والنبي صلى الله عليه وسلم يمشي على رجليه يقود ناقة معاذ. ثم قال: يا معاذ، إنك عسى ألا تلقاني بعد عام هذا. يا معاذ، إنك عسى ألا تلقاني بعد عام هذا. يا معاذ، لعلك أن تمر بمسجدي هذا وقبري. ثم ودعه صلوات ربي وسلامه عليه، فبكى معاذ جشعا لفراق الحبيب صلوات ربي وسلامه عليه. ثم التفت النبي صلى الله عليه وسلم إلى المدينة وقال: إن أولى الناس بي المتقون من كانوا وحيث كانوا. رواه الإمام أحمد رحمه الله. أيها الأحبة، أحرم نبيكم صلى الله عليه وسلم بالحج من ذي الحليفة كأيامنا هذه، ثم ركب القصر والناس بين يديه ومن خلفه عليه الصلاة والسلام، ومن بين يديه عن شماله وعن يمينه مد البصر. فأهل التوحيد كانوا بين يدي الحبيب صلى الله عليه وسلم فرحين به عليه صلوات ربي وسلامه. فأهل فقال:
لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. فاجتمع حوله 144,000 من الناس في مشهد عظيم فيه معاني العزة والتمكين. سار الحبيب صلوات ربي وسلامه عليه، وشاء الله أن يجمع المسلمين لرسوله صلوات ربي وسلامه عليه، وبين يديه أعظم اجتماع شهده التاريخ. اجتمع الناس حول رسول الله صلى الله عليه وسلم على صعيد عرفات. اجتمعوا فخطب في ذلكم الجمع الغفير فقال: أيها الناس، اسمعوا قولي واسمعوا أنتم يا أحباب محمد صلى الله عليه وسلم. فقال: أيها الناس، اسمعوا قولي، فإني لا أدري لعلي لا ألقاكم بعد عامي هذا بهذا الموقف، فإن دماءكم وأموالكم حرام عليكم كحرمة يومكم هذا في شهركم هذا في بلدكم هذا، إلى أن قال: أيها الناس، إنه لا نبي بعدي ولا أمة بعدكم، ألا فاعبدوا ربكم وصلوا خمسكم وصوموا شهركم وأدوا زكاة أموالكم طيبة بها أنفسكم وحجوا بيت ربكم وأطيعوا ولاة أمركم تدخلوا جنة ربكم. أخرجه ابن ماجه. وأخرج مسلم أنه قال: أيها الناس، إنكم تسألون عني. أيها الناس، إنكم تسألون عني، فما أنتم قائلون؟ قالوا: نشهد أنك قد بلغت وأديت ونصحت. فقال بأصبعه السبابة يرفعها إلى السماء وينكتها إلى الناس، ثم يقول: اللهم فاشهد، اللهم فاشهد، اللهم فاشهد. ولما فرغ من خطبته نزل عليه قول الله جل جلاله: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. وعندما سمع عمر رضي الله عنه وأرضاه هذه الآية بكى عمر، فقيل له: ما يبكيك يا عمر؟ قال: إنه ليس بعد الكمال إلا النقصان. أخرجه البخاري رحمه الله. وبعد أن قضى مناسكه صلى الله عليه وسلم وطاف بالبيت طواف الوداع، وقفل راجعا إلى المدينة، وفي طريقه وقف بماء يدعى غدير خم، فقام في الناس خطيبا فحمد الله وأثنى عليه، ثم قال: أما بعد، ألا أيها الناس، فإنما أنا بشر يوشك أن يأتي رسول ربي فأجيب، وأنا تارك فيكم ثقلين، أولاهما كتاب الله فيه الهدى والنور، فخذوا بكتاب الله واستمسكوا به. ثم قال: ألا وأذكركم الله في أهل بيتي، أذكركم الله في أهل بيتي، أذكركم الله في أهل بيتي. رواه مسلم. ثم اسمع الآن الأخبار. وفي أوائل صفر سنة 11 للهجرة بعد حجة الوداع خرج عليه الصلاة والسلام إلى أحد، فصلى على الشهداء كالمودع للأحياء والأموات صلوات ربي وسلامه عليه. وخرج ليلة مع غلامه أبي مويهبة إلى البقيع فاستغفر لهم وبشرهم قائلا: إنا بكم للاحقون، إنا بكم للاحقون. وفي يوم الاثنين آخر أيام شهر صفر شهد صلى الله عليه وسلم جنازة في البقيع، فلما رجع وهو في الطريق صلوات ربي وسلامه عليه أخذه صداع في رأسه عليه الصلاة والسلام، واتقدت فيه الحمى
بأبي أنت وأمي يا رسول الله، بأبي أنت وأمي يا رسول الله، يا ليتني كنت عصابة تعصب بها رأسك. في ذلك الموقف بدأ حبيبكم صلوات ربي وسلامه عليه يتوجع ألما، فبدأت الحمة تشتد على رسول الله. تذكروا حبيبكم، فوالله إنه لأقل حق له عليكم. أن تتذكرون آلامه في ذلك الموقف صلوات ربي وسلامه عليه. اشتدت الحرارة على رسول الله صلى الله عليه وسلم، حتى إنهم كانوا يجدون أثرها فوق العصابة التي عصب بها رأسه. فدخل على عائشة أم المؤمنين، أمنا طيبة الأرجاء طيبة الأنفاس، أم المؤمنين الصادقة الصالحة المحدثة رضي الله عنها أبد السماوات والأرض، أبد الآبدين. أسأل الله أن يحشرنا في زمرة الحبيب وفي زمرة عائشة رضي الله عنها وأرضاها وسائر الأصحاب والأحباب. دخل عليها وهي تمسك برأسها وتقول: ورأسا ورأسا. سكت الحبيب ثم قال: بل أنا ورأساه يا عائشة، بل أنا ورأساه يا عائشة. وما ضرك لو مت قبل فغسلتك وكفنتك وصليت عليك ودفنتك. فقالت: لكأني بك، والله لو فعلت ذلك لرجعت إلى بيتي فعرست فيه ببعض نسائك. فتبسم الحبيب في مرض وجعه، فتبسم الحبيب صلى الله عليه وسلم وهو في أشد حالات المرض، وثقل برسول الله صلى الله عليه وسلم المرض. فجعل يسأل أزواجه: أين أنا غدا؟ أين أنا غدا؟ ففهمن مراده، فأذن له أن يكون حيث شاء. فانتقل إلى بيت أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها وأرضاها، يمشي بين الفضل بن عباس وعلي بن أبي طالب رضي الله عنهما عاصبا رأسه، تخط قدماه حتى دخل بيتها. وكانت عائشة رضي الله عنها تقرأ بالمعوذات وبالأدعية، تمكث على رسول الله صلى الله عليه وسلم، تمسح على يده رجاء بركة يده الشريفة صلوات ربي وسلامه عليه. ثم اشتد المرض برسول الله فقال: هريقوا علي من 7 قرى لم تحل أرقيتهن لعلي أعهد إلى الناس. فأقعدوه في مهضم لحفصة رضي الله عنها وصفوا عليه الماء حتى طفق يقول: حسبكم حسبكم حسبكم. وعند ذلك أحس بخفة، فدخل المسجد صلوات ربي وسلامه عليه وهو معصوب الرأس، حتى جلس على المنبر وخطب الناس فقال: لعنة الله على اليهود والنصارى اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد. وقال: لا تتخذوا قبري وثنا يعبد. ثم قال: من كنت جلدت له ظهرا فهذا ظهري. هذا قرب لك، هذا أصفر كله أصفر، هذا لون أبيض، هذا مو أبيض. شو بالشمال؟ فقال لأبي وأمي: من كنت جلدت له ظهرا فهذا ظهري فليستقم منه، ومن كنت شتمت له عرضا فهذا عرضي فليستقم منه. ثم نزل فصلى الظهر، ثم رجع فجلس على المنبر وقضى ما للناس عنده من حقوق، وقال: وأوصيكم بالأنصار فإنهم كرشي وعيبتي، أي بطانتي وجماعتي. أخرجه البخاري رحمه الله. ثم قال: إن عبدا خيره الله أن يؤتيه من زهرة الدنيا ما شاء، وبين ما عنده فاختار ما عنده.
ولكن أخوة الإسلام ومودته لا يبقين في المسجد باب إلا سفر إلا باب أبا بكر رضي الله عنه وأرضاه، إلا باب أبي بكر رضي الله عنه متفق عليه. ومع ما كان عليه صلى الله عليه وسلم من شدة المرض إلا أنه كان يصلي بالناس، وأسفاه على صلاة ضيعت في زماننا، وأسفاه على مساجد هجرت في زماننا إلا ما رحم ربه. أما محمد صلى الله عليه وسلم فإنه كان يصلي بالناس، وكان مريضا بأبي وأمي حتى ما يستطيع الوقوف صلوات ربي وسلامه عليه. وعند العشاء زاد ثقل المرض عليه صلى الله عليه وسلم فلم يستطع الخروج إلى المسجد. قالت عائشة فقال الحبيب صلى الله عليه وسلم: يا عائشة أصلى الناس؟ قالت رضي الله عنها وأرضاها: قلنا لا يا رسول الله، وهم ينتظرونك، ينتظرون أن يصلي بهم الحبيب صلوات ربي وسلامه عليه. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أصلى الناس؟ فقلنا لا يا رسول الله. قال: ضعوا لي ماء في المخضر، ففعلنا، فاغتسل فذهب لينوم، أي ذهب ليقوم لينشط صلى الله عليه وسلم. ثم أفاق فقال بعد أن ذهب لينوم: فأغمي على رسولكم صلى الله عليه وسلم فوقع بأبي وأمي. ثم أفاق فقال: أصلى الناس؟ قلنا لا يا رسول الله، وهم ينتظرونك. فاغتسل فخرج لينوم فأغمي عليه الثانية. ثم أفاق فقال: أصلى الناس؟ فقلنا لا يا رسول الله، وهم ينتظرونك. فاغتسل فخرج لينوم فأغمي عليه الثالثة صلوات ربي وسلامه عليه. فأرسل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأرسل رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى أبي بكر حتى يصلي بالناس، فصلى أبو بكر تلك الأيام، ثم ازداد مرضه عليه الصلاة والسلام، فجاء بلال مؤذن رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: الصلاة يا رسول الله. فقال الحبيب: مروا أبا بكر فليصلي بالناس. قالت عائشة: فقلت يا رسول الله إن أبا بكر رجل أسيف، فلو أمرت عمر. فقال: مروا أبا بكر فليصلي بالناس. فقالوا: يا رسول الله إن أبا بكر رجل أسيف. فقال: إنكن والله لأنتن صواحب يوسف، مروا أبا بكر فليصلي بالناس. قالت: فأمروا أبا بكر يصلي بالناس، وخرج عليهم صلوات ربي وسلامه عليه ذات يوم. ودعونا نتذكر هذه الأيام لعل قلبا قاسيا أن يتذكر صدر الحبيب على الطاعة صلوات ربي وسلامه عليه فيطيع. نعم، أمر أبا بكر يصلي بالناس فصلى، وخرج عليه الصلاة والسلام، فوجد أبا بكر رضي الله عنه وأرضاه أمام الناس، وأبا بكر يتقدمهم، فأشار إلى أبي بكر أن القى مكانك، فلم يقبل ذلك. الصديق لم يقبل رضي الله عنه وأرضاه، لأنه ما تعود أن يصليه إماما والنبي صلى الله عليه وسلم مأموما، فلم يقبل ذلك رضي الله عنه. فرجع أبو بكر وصلى صلى الله عليه وسلم إماما، والناس يصلون بصلاة أبي بكر رضي الله عنه وأرضاه. فلما فرغ من الصلاة قال لأبي بكر: ما منعك أن تثبت إذ أمرتك يا أبا بكر؟ فقال رضي الله عنه وأرضاه: ما كان لأبي بكر أن يتقدم بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم. وفي يوم الاثنين بينما المسلمون في صلاة الفجر كما روى البخاري عن أنس، وأبو بكر يصلي بهم
إلا رسول الله صلى الله عليه وسلم يرفع الستار من حجرة أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها وأرضاها، فنظر إليهم وقال وهم في صفوف الصلاة وتبسم وضحك، فنكص أبو بكر على عقبيه ليصل الصف، وظن أن رسول الله صلى الله عليه وسلم يريد أن يخرج إلى الصلاة. قال أنس وهم المسلمون أن يفتنوا في صلاتهم فرحا برسول الله صلى الله عليه وسلم. ووجه حبيبكم صلوات ربي وسلامه عليه يتهمم كأنه ورقة مصحف، فأشار إليهم بيده أن أتموا صلاتكم، ثم دخل الحجرة وأرخى الستار. كانت النظرة الأخيرة لرسول الله صلى الله عليه وسلم وهو ينظر إلى الأمة، نظرة الوداع، وهو يبتسم ويضحك رضا وسرورا بثبات أصحابه على الحق. إنها البسمة الأخيرة من وجه رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم التي لن يراها أحد بعد اليوم من أصحابه رضي الله عنهم ولا من الدنيا. وما ارتفع الضحى، ولما ارتفع الضحى دعا النبي صلى الله عليه وسلم فاطمة رضي الله عنها فسارها بشيء فبكت، ثم دعاها فسارها بشيء فضحكت. قالت عائشة فسألنا عن ذلك أي فيما بعد؟ قالت سارني الأولى، فقال يا فاطمة إني أقبض اليوم، فبكيت فسارني الثانية، فأخبرني أني أول أهله لحوقا به في الجنة. رواه البخاري رضي الله عنه وأرضاه. وبشر فاطمة بأنها رضي الله عنها أول من يتبعه عليه الصلاة والسلام من أهله. يا الله كم من كرب نزل على قلب فاطمة في تلك اللحظات. يا الله كم من حزن نزل في قلب أم المؤمنين عائشة والحبيب صلى الله عليه وسلم يودعه. فقال بعد أن رفعت صوتها رضي الله عنها وأرضاها وكرب أبتاه فسمعها الحبيب فقال يا فاطمة والله ما على أبيك من كرب بعد اليوم. ثم دعا الحسن والحسين وقبلهما وأوصى بهما خيرا، ثم دعا أزواجه فوعظهن وذكرهن وزاد الوجع على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهو يقول لعائشة يا عائشة ما زلت أجد ألم الطعام الذي أكلته بخيبر، فهذا أوانه أو فهذا أوان وجدت انقطاع أبهري من ذلك السم. يتوجع الحبيب صلوات ربي وسلامه عليه. فأوصى الناس فقال الصلاة وما ملكت أيمانكم، كرر ذلك مرارا. أخرجهما البخاري. وبدأت معالم الاحتضار وبدأت معالم الفراق لرسول الله صلى الله عليه وسلم. فأسندته أم المؤمنين عائشة بين سحرها ونهرها، وجمع الله تقول بين ريق وريق رسول الله صلى الله عليه وسلم. فدخل عبد الرحمن ابن أبي بكر وفي يده مسواك، وأنا مسندة رسول الله صلى الله عليه وسلم على صدري، فرأيته ينظر إلى ذلك المسواك وعرفت أنه يحبه، فأخذته ولينته وطيبته وأعطيته النبي صلى الله عليه وسلم، فاستاك به أحسن ما يستاك، وبين يديه ركوة فيها ماء، فكان يجعل يده فيها صلوات ربي وسلامه عليه ويمسح جبهته بها ويقول لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، إن للموت لسكرات، لا إله إلا
وما إن فرغ من السواك حتى رفع يده وأصبعه وشخص ببصره نحو السقف نحو السماء وتحركت شفتاه. تقول عائشة رضي الله عنها وأرضاها: فأصغيت إليه وإذ به يقول: مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم اغفر لي وارحمني، اللهم اغفر لي وارحمني والحقني بالرفيق الأعلى. بل الرفيق الأعلى، بل الرفيق الأعلى، بل الرفيق الأعلى. وماذا رأس حبيبكم صلى الله عليه وسلم أخرجت روحه. ورسول الله ورسول الله. نعم والله مات محمد صلوات ربي وسلامه عليه. ذلك أن الله قال: إنك ميت وإنهم ميتون، إنك ميت وإنهم ميتون، إنا لله وإنا إليه راجعون. رحل الحبيب صلى الله عليه وسلم ومات. مات النبي، مات الرحيم، مات الكريم، مات طيب الصفات صلوات ربي وسلامه عليه. وأطفئ النور من الدنيا، وأطفئ النور من الدنيا، نور رسالته صلى الله عليه وسلم. ولكن طريق بقي ينير للسالكين صلوات ربي وسلامه عليه. رحلت أيها الحبيب والعين دامعة والنفس في حزن والهم يقتلها. هو الحبيب وكل الناس تهواه. رحل وترك الأمة. إنا لله وإنا إليه راجعون. يقول أنس بن مالك رضي الله عنه وأرضاه: ما رأيت يوما قط كان أحسن ولا أطوى من يوم دخل علينا فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم، وما رأيت يوما كان أقبح ولا أظلم من يوم مات فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولما مات الحبيب وأدرك الجميع موته قالت فاطمة: يا أبتاه أجاب ربا دعاه، يا أبتاه جنة الفردوس مأواه. يا أبتاه أجاب ربا دعاه، يا أبتاه جنة الفردوس مأواه. يا أبتاه إلى جبريل نمعاه. فخرجت عائشة تبكي أمام الأمة تقول: مات صلى الله عليه وسلم، مات سيد الخلق، مات سيد الخلق أجمعين. فظهر خبر وفاته وأظلمت على أهل المدينة أرجاؤها وآثارها. اللهم اجز حبيبنا صلى الله عليه وسلم عنا خير ما جزيت نبيا عن أمته ورسولا عن رسالته. اللهم لا تفرق بيننا وبينه حتى تدخلنا مدخلا واحشرنا في زمرته. نعم مات محمد بأبي وأمي صلى الله عليه وسلم واجتمع الأحباب، وعندها بكى عمر رضي الله عنه وأرضاه وقال: من قال إن محمدا قد مات قطعت عنقه. وخرج يهدد بأن الحبيب لم يمت. وفي هذا الوقت كان أبو بكر بعيد عن حبيبه، وما يعلم الحبيب أن حبيبه قد مات وخرج من الدنيا. فبلغه الخبر في وقت الضحى. قالت عائشة: وأقبل أبو بكر حتى نزل فدخل المسجد فلم يكلم الناس حتى دخل على عائشة فقصد النبي وتصور الموقف والحبيب مسجى صلى الله عليه وسلم. فكشف وجهه ونظر إليه ثم قبله وقال: طبت يا رسول الله، ما أطيبك حيا وميتا. طبت يا رسول الله، ما أطيبك حيا وميتا.
وصفياه وخليلاه. ونبيا وخليلا وصفيا طبت حيا وميتا. يا رسول الله. وخرج الصديق رضي الله عنه وارضاه ليعلن ان محمدا صلى الله عليه وسلم قد رحل الى ربه، وانه لا بقاء الا لله جل جلاله وتقدست اسماؤه، لا بقاء الا للواحد الاحد. يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء. لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار. مات محمد وبقي معنا في صلاتنا، بقي معنا في سنته، بقي معنا بأعماله، بقي معنا برحمته وحبه، بقي معنا. فلا ليتنا كنا خدما عندك يا رسول الله، يا ليتنا كنا بين يديك يا رسول الله. بكت الدنيا الحبيب فهل بكيته أنت؟ يا من تضيع صلاتك. مات محمد بعد صلاتك. يا من تفرط في حق الله أفق، فالقبر ينتظرك، والموت إما اليوم وإما غدا، فإما حفرة من حفر النار وإما جنة تسعد بها في قبرك. اللهم يا من بيدك ملكوت كل شيء احشرنا في زمرة الحبيب صلوات ربي وسلامه عليه. اجعلنا ممن رد على الحبيب بنفسه وبماله وبأهله وبما يملك. يا ربي لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده، واجمعنا به في الفردوس الأعلى برحمتك يا أرحم الراحمين. وتذكر يا غالي وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل، أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم، ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. يا أحبة، يا إخوان، يا أخوات، عشنا مع مات الإمام وبقي المؤذن. مات الحبيب صلى الله عليه وسلم، حتى إن بلال رضي الله عنه وارضاه كما جاء في الحديث إذا تذكر الحبيب صلى الله عليه وآله وسلم أذن ثم رفع الأذان فقال الله أكبر حتى إذا بلغ وأشهد أن محمدا رسول الله بلغ تلك الجملة العظيمة حبسه البكاء فتذكر الحبيب بين يديه صلوات ربي وسلامه عليه. من أحب الحبيب فليسر خلفه، ومن أحب الحبيب فلا يبتغي هدى غير هدى محمد صلى الله عليه وسلم. يا من تريد السعادة، يا من تريدين السعادة، السعادة في كتاب الله وفي سنة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. نعم، وأتذكر في هذا المقام طفلة صغيرة كانت تجمع شيئا من أموالها، فلما جاء أبوها إليها وقال لها يا بنتي ما تطعمين من مالك؟ قالت أجمع ريال وريالين وثلاثة وعشرة حتى أشتري شيئا أتعلم فيه شيئا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، فماذا ستصنع أنت؟ مات ابن جبريل الإمام العالم رحمه الله تعالى رحمة واسعة، مات وبكاه أمه وبكاه العالم. وأما أنت فمن سيبكيك؟ وأما أنا فمن سيبكيني؟ أسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يطرح البركات في هذه الوجوه الطيبة. أسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يجزي من كان سببا في هذا المخيم عنا خيرا. اللهم اغفر لي ولإخواني وأخواتي، تجاوز عني وعن إخواني وأخواتي. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا وارفع قدرنا وسامحنا فيما أخطأنا فيه. اللهم بارك في أعمال العلماء وانفعنا بعلمهم يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك يا ذا الجلال والإكرام
والإكرام أن تجزي ولاة أمر هذه البلاد عنا خيرا، ارفع ذكرهم واجعلهم هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين، اجزي القائمين على هذا المخيم خيرا من نساء ورجال أمن وحسبة، اللهم اجزهم عنا خيرا، اللهم اجزهم عنا خيرا، اللهم اجزهم عنا خيرا، اللهم ارفع قدرهم في الدنيا والآخرة، اللهم يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام، اللهم أنت العزيز ونحن الأذلة، اللهم أنت الكريم ونحن البخلاء، اللهم أنت يا من تجيب ولا يجاب عليك، أسألك يا الله أن تحرم هذه الوجوه على النار، اللهم حرم هذه الوجوه على النار، اللهم اهد شبابنا يا رب العالمين، يا رب اهد شباب الإسلام، يا رب اهد فتيات الإسلام، يا رب اهد شباب الإسلام، زوج الشباب، احفظ فروجهم من الحرام، زوج الفتيات، احفظ فروجهن من الحرام، اللهم ألف بين قلوبنا واصلح ذات بيننا، واجزهم يا رب العالمين من تسببوا في هذا اللقاء عن الفردوس الأعلى. أحبابي قد جرحت لكم وربما آذيت أسماعكم فاسمحوا لي وادعوا لي إن وجدت عيبا فسد الخلل جل من لا عيب فيه وعلا. أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله والله أعلم، وصلى الله على الحبيب محمد وآله وصحبه أجمعين.